يوم الثلاثاء دعاء وتسبيحا وزيارة وعوذة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ به من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، وأعوذ به من شر الشيطان الذي يزيدني ذنبا إلى ذنبي، وأحترز به من كل جبار فاجر وسلطان جائر وعدو قاهر. اللهم اجعلني من جندك، فإن جندك هم الغالبون، واجعلني من حزبك، فإن حزبك هم المفلحون، واجعلني من أوليائك، فإن أوليائك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم أصلح لي ديني، فإنه عصمة أمري، وأصلح لي آخرتي، فإنها دار مقري، وإليها من مجاورة لئام مفري. واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، والوفاة راحة لي من كل شر. اللهم صل على محمد خاتم النبيين وتمام عدة المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين المنتجبين. وهب لي في الثلاثاء ثلاثا، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا ذهبت، ولا عدوا إلا دفعت. بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، أستدفع كل مكروه أوله سخط، وأستجلب كل محبوب أوله رضاه، فاختم لي منك بالغفران يا ولي الإحسان. وأيضا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله اللطيف الخبير السميع البصير، الذي ليس له شبيه ولا نظير، قيوم قدير. اللهم اجعلنا بالعلم عاملين، وبالطاعة قائمين، ولا تجعلنا أسارى في أيدي الظالمين، ونبهنا من نومة الغافلين. تسبيح يوم الثلاثاء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان من هو في علوه دان، سبحان من هو في دنوه عال،
سبحان من هو في إشراقه منير، سبحان من هو في سلطانه قوي، سبحان الحليم الجميل، سبحان الغني الحميد، سبحان الواسع العلي، سبحان الله وتعالى، سبحان من يكشف الضر وهو الدائم الصمد الفرد القديم، سبحان من علا في الهواء، سبحان الحي الرفيع، سبحان الحي القيوم، سبحان الدائم الباقي الذي لا يزول، سبحان الذي لا ينقص خزائنه، سبحان من لا ينفد ما عنده، سبحان من لا تبيد معالمه، سبحان من لا يشاور في أمره أحدا، سبحان من لا إله غيره، سبحان العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان ذي العز الشامخ المبين، سبحان ذي الجلال الباذخ العظيم، سبحان ذي الجلال الفاخر القديم، سبحان من هو في علوه دان وفي دنوه عال وفي إشراقه منير وفي سلطانه قوي وفي ملكه دائم، وصلى الله على رسوله سيدنا محمد نبيه وأهل بيته الطاهرين. تعويذ يوم الثلاثاء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعيذ نفسي بالله الأكبر رب السماوات القائمات بلا عمد، وبالذي خلقها في يومين وقضى في كل سماء أمرها، وخلق الأرض في يومين وقدر فيها أقواتها، وجعل فيها جبالا أوتادا، وجعل فيها فجاجا سبلا، وأنشأ السحاب وسخره وأجرى الفلك، وسخر البحر وجعل في الأرض رواسي وأنهارا من شر ما يكون في الليل والنهار، وتعقد عليه القلوب، وتراه العيون من الجن والإنس. كفانا الله كفانا الله كفانا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، وصلى الله عليه وآله الطاهرين وسلم تسليماً.